اسولف لكم سالفة. يقولون اكو حرامي ذاك الوقت. انا احكي على حرامي ذاك الوقت وحرامي هالوقت. ذاك الوقت حرامي اجى يمشي بالسوق، شاف له مسيحي ضعيف، رجل بسيط ما عنده ياكل، فنازع الخاتم ماله يريد يبيعه. هو اللي يبيع الخاتم عنده ياكل، حاط الخاتم عارضه يريد يبيعه. اجى هذا الحرامي خطفه من عنده وهرب. المسيحي ظل يبكي، الخاتم راح من عنده، ظل يبكي. ثاني يوم الحرامي جاب، المسيحي جاب له سلعه ثانية، هسه ما ادري شنو جاب بعد من البيت، قدر، صحن، جاب يريد يبيعه. واذا بالحرامي رجع عليه قال له عمي هاك هذا المحبس. تعجب المسيحي، قال له عجيب، يعني انت اكو حرامي يرجع البوقه مالته؟ قال له اي عمي دخله، بس شنو كان يبكي؟ شنو القضية؟ قال له تعال سولف لي. قال له امس بالليل شفت نبيكم يشتكي عند نبينا. قال له صاحبك واحد من جماعتك سرق هذا، وهذا مسكين ما عنده. فشفت النبي دنق وقال له سامحني يا عيسى، احسبها علي. قال له فهواي تأذيت، شفت النبي مالنا دنق؟ لا والله حرامي، ها حرامي. قال انا اخلي النبي يدنق؟ ما اخلي النبي يدنق. فرجع قال له هاك افرح، واذا احتاجيت شيء انا اساعدك. لكن حرامي اليوم شو يقول؟ يعني يرجع البوقه مالته؟ ما يرجع. الله. فسيرى الله عملكم ورسوله بعد والمؤمنون. من هم المؤمنون؟ هسه هذا بحث لوحده. هم أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم.